السلام عليكم اخوتي، اتمنى دائما ان تكونوا بصحه جيده في كل الاحوال. موضوع حلقه اليوم غادي عندنا واحد جوج ديال الموجدات نحاولوا نتكلموا فيهم. الاولى اللي غنبارطاجيها معكم بشان الرحلات الاستثنائيه التي ستنظمها الخطوط الجويه التركيه من المغرب الى تركيا، والاخرى نخليها لكم سوربريز. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا شنو هي هذه الموجده هذه. وقبل ما نبتدأ في التفاصيل اشكر الجميع وكل المتتبعين والمتتبعات ومحبي قناه دنيس بالبشير، وكذلك ايضا الناس اللي شافت اول مره القناه. بالطبع اذا اعجبكم المحتوى فادعوكم بالاشتراك فضلا وليس امرا. كذلك ما تبخلوش علينا، جزاكم الله خيرا باللايكات ديالكم لانها تشجعني على البحث والعطاء اكثر، وبالطبع تدعموا القناه ديالي. على بركه الله نبداو باولا بتنظيم شركات الخطوط الجويه التركيه. ما غاديش نطول عليكم في هذا الموضوع ده. الرحلات الجويه الاستثنائيه يوم السبت 22 ماي و 24 ماي زادوا واحده اخرى، كانت 20 و22، هذه زادوا واحده اخرى في 24 ماي 2021 انطلاقا من مطار الدولي محمد الخامس الدار البيضاء المحطه رقم 1. كما ذكرت لكم في الفيديو السابق ما بقاتش المحطه 2 لفائده المواطنين الاتراك ومواطني الدول الثالث المتواجدين في المغرب بشكل مؤقت. الدول الثالث اللي جايين بغا يديروا عندنا الترانزيت في المغرب باش يجيو تركيا، او الناس اللي عندهم الاقامه الاجانب اللي مقيمين عندنا في المغرب تا هما يمكن لهم يجيو في هذه الرحلات الاستثنائيه من المغرب من المملكة إلى الديار التركية سياحة أو دراسة أو عمل، وغير قادرين على الرجوع إلى تركيا إلى بلدهم الأصلي بعد تعليق الرحلات الجوية من السلطات المغربيه. موعد إقلاع هذه الرحلات غادي يكون على الساعة 3:10 ديال الدقائق وحتى 34 دقيقة زوالا. ديما سيروا بكري وما تنساوش البي سي ار ديالكم بالتوقيت المغربي ماشي التوقيت التركي، اوكي، على التوالي. وتنتهي إجراءات تسجيل الوصول قبل الإقلاع بسبب جائحة كوفيد 19. وتتم مراقبة الوثائق قبل إقلاع الرحلة. خاصكم توجدوا الأوراق ديالكم عندكم، تنسوا الباسبورات ديالكم لا كارت ناسيونال ديالكم. لذا فالمرجو التوجه بين المطار ساعة أو 3 ساعات، أنا نقول لك 6 ساعات أنا غادي نقول لك قبل الموعد، ما كتعرفش شنو كاين في الطريق. خوتي المغاربه بغيت نقول لكم من هذا المنبر هذا، بغيت نوصيكم ذكر دائما في ان الذكرى تنفع المؤمنين. شوفوا ديما خويا الجواز السفر ديالكم الله يخليكم من تبغوا تجيو لشي دوله اخرى تسافروا لتركيا او لشي دوله ديال الترانزيت في تركيا ما يكونش الباسبور ديالكم ناقص. بقاو ديروا باسبور فيه واحد الوقيته تكون طويله الله يخليكم. شحال ديال الناس كيجيو لتركيا تقريبا على سبيل المثال كيجيو لهنا وكيكون الباسبور ديالهم فيهم عام وكيوفى لهم هنا، كيصدقوا بغا يصيبوا الاقامه فيها 3 شهور، كتكون وزاره الهجره سدات ولا شي حاجه كينتهي الباسبور ديالو كيطراو له مشاكل. يعني الله يخليكم اللي جا تنتمنى تفهموني شنو بغيت نقصد لكم. ديما يكون عندكم الجواز السفر ديالكم يكون فيه واحد 3 سنين على الاقل، تكون فيها طويله المدى، اوكي. حتى لا كارت ناسيونال ديالكم ما تبقاش تنساوها، بقاو جددوها، ما تبقاش تكون وافيه تمام. شحال ديال الناس يطرحوا في هذه المشكله هذه. ولا كارت ناسيونال ديما تكون عندك. وديما اللي تبغي تجي لتركيا، انا كنهضر مع الناس اللي كيجيو لتركيا، جيبوا معكم عقد الزديات ديالكم ديما يكون عندك، كتبوا بالعربيه وكتبوا بالفرنسيه، وتكون عندك دائما هذاك وتكون مصادق عليه، دير لي ابوستيل، اوكي، باش يبقى خدام لك دائما. ما تجيبش داك البيض، جيب داك الخضر داك الاصلي، اوكي. عقلوا على هذه الكلمه اللي قلت لكم. وسيتمكن المواطن الاتراك ورعايه الدول الثالث وكذلك المواطنين المغاربه الحاصلون على الرخصات اللازمه من السلطات من العماله من الاستفاده من هذه الرحلات الاستثنائيه التي تنظمها الخطوط الجويه التركيه. يمكن حتى الناس اللي عندهم رخصه مغادره التراب الوطني هما كيمكن لهم يجيو، ماشي غير الناس المقيمين او اللي عندهم الجنسيه التركيه او اصحاب الدول الثالث، حتى اللي عندهم هادو اللي بغيت نبارطاج. نتوما راك عارفين الاشياء الاخرى. بلا ما نطولش عليكم باش نكمل لكم حتى الموجده الثانيه. وتيمكن لكم شراء التذاكر من الخطوط الجويه التركيه في الدار البيضاء، كتكون مفتوحه من الاثنين للاربعاء الخميس الجمعه، السبت ما كتكونش خدامه. والسبت وممكن لكم تشتريو حتى التذاكر ديالكم مختلف وكالات الاسفار، يعني في اي موقع رسمي ديال الخطوط الجويه التركيه كتدخل لك. يمكن لك تقطع الراس الا عندك الكريدي كارد، ولا ما عندكش الكريدي كارد تمشي لاي اجونس، ولكن تكون تحتاج في الخطوط الجويه التركيه. هادشي اللي بغيت نبارطاجي معكم. عندكم تمشيو تقطعوا الطائره ديالكم في لارام او العربيه او بيكاسوس، راه تتكون فاتحه التيكيت ديالها ولكن راه غاليه، اوكي. حتى هاد تركيش ايرلاين راه دخلتوا للسيت ديالهم وكتشوفوا بعض المرات كتكون الطائره يعني ب 552 دولار، كتولي شويه كتولي ب 1200 دولار. يعني الا دخلتوا للسيت راه غتشوفوها. خاصك ديك الساعه لقيتيها رخيصه خاصك تقطعها،
شويه كتولي ب 850 دولار، شويه تولي ب 900 دولار، شويه تولي ب 100 1120. يعني بغيت نوصل لكم الرساله، يعني الاثمان ما كتكونش محدوده في الطائرات، شويه تكون رخيصه شويه ترتفع الاسعار ديالها يعني. ودابا غادي نحاول نبارطاجي معكم هذا الفيديو باش تعمم الفائده. لدينا هذا الخبر الجميل جدا لكم ولنا، كنعني للمغاربه والناس الكولومبيين، خبر رائع جدا. من قبل الناس كانوا كيسولونا كيفاش يجمعوا الوثائق باش الناس اللي كيبغيو يمشيو يديروا السياحه في هذه الدوله ديال كولومبيا، لان هي واحد البلد جميل جدا. ودابا خاصكم غير جواز سفر صافي. وحتى الكولومبيين تا هما ولات دابا بدون تأشيرة. اليوم تصدر القرار من وزارة الخارجية التركية ووزارة الخارجية الكولومبية، يعني تلغات تأشيرة الفيزا ما بين الدولتين. المدة ديال التأشيرة 90 يوم فقط بحال تركيا. من قبل دابا بارطاجيت مع الناس باش يعرفوا، كانوا الناس كيبغيو يسافروا لهاد الدول بحال قلتي سان مارينو، البرازيل، المكسيك، هاد الدول هادو دابا تيبغيو يسافروا للمغاربه. تزاد حتى كولومبيا دابا الحمد لله. دابا كانوا الناس تتمشي للسفاره باش تاخذ التاشيره لازمك الحساب بانكي وخاصك دعوه وجمع الاوراق والدوسي وثم تدفع في لومباسات وشوف واش تقبل ولا ترفض. دابا ما بقاش هذاك الشيء، الفيزا قطع الطياره ديالك وسير بحالاتك بحال غادي تجي لتركيا. شتي ولا دابا هذا خبر زوين بغيت نبارطاجي معكم. وفوق 90 يوم لازمك فيزا او اقامه حاليا للسفر. يعني الا بغيتي تمشي لكولومبيا 90 يوم عندك، ولكن فوق 90 يوم خاصك دير الا بغيتي تكون عندك عام خاصك تاخذ تاشيره كما كديروا الاتراك الناس اللي كيبغيو يجيو يقراو او عمل او يصيب اوتروماكيزن او تشارج ماكيزن بحال هكا. ولا مشيتي لديك الدوله فوق 90 يوم قبل 90 يوم كيمكن لك تدفع الاقامه ديالك لديك البلاد، كتبع البروسيدور ديالها كيفاش داير وكتحصل على الاقامه ديالك. الرحلات سولوا الناس كيفاش غادي يكونوا الرحلات واش كاينه خويا بالبشير؟ الرحلات مباشره ما كايناش حاليا، اوكي. ما عدا المغرب، الحكومه المغربيه الا بغات دير تنظم واحد الرحلات يعني ديرها استثنائيه، دير رحلات مباشره. ولكن دابا حاليا ما كاين. شنو هو اللي كاين؟ قطع الطائره ديالك، ولكن ضروري اسكال يكون عندك اسكال في دوله اخرى. يعني لازم تكون عندك اسكال اخويا. كيفاش غادي دير هذا الاسكال هذا؟ اوكي الاسكال فينا هما الدول اللي تيكون فيهم الاسكال بحال نقولوا كاينه تركيا، كاين قطر، كاين الامارات، كاينه فرنسا، كاينه اسبانيا، كاينه السنغال. هادو هما الدول اللي تيمكن لك دير فيهم الاسكال باش تمشي لكولومبيا. وكولومبيا راه واحد الدوله زوينه للناس كيبغي يسافروا بعيد، كيبغي يشوفوا شي دوله اللي اخرى. دابا راه ساهله، دابا قطع التيكيته ديالك عندك انت بحال بغيتي تمشي للبرازيل. وهاد الدول هادو ديال كولومبيا وعندك والبرازيل. انا غادي نزيدكم واحد النصيحه من عندي للمغاربه الشباب اللي تيبغي يسافروا كيبغي يديروا، يقول لك كيبغي يمشي يحرق ويدير الهجره، بلا ما تبقى تمشي اخويا تمشي تحرق. سير لهاد الدوله هذه اللي يمكن لك بحال البانيا حتى هي. البانيا الا بغيتي تمشي ليها وتزوجتي بشي بنت هي البانيا، وهاد الدوله دي راه ماشي واعره باش تاخذ التاشيره ديالها. لا تزوجتي بشي بنت او الراجل تنقول لك تيمكن لك تحصل الاقامه ديالهم، تيمكن لك تمشي لاوروبا بدون تاشيره. لا خديتي الجنسيه ديال هاد الدوله ديال البانيا او كولومبيا او حتى البرازيل، اوكي البرازيل تيدخلوا لاوروبا بدون تاشيره. غادي نزيدكم هذه المعلومه هذه اضافيه. الناس اللي تيبقى يقول لك لا غادي نمشي نحرق ولا دي بلا اخويا ما تبغى تحرق، سير اخويا تزوج من هاد الناس هادو ساهله. ياك البرازيل دابا عندنا البرازيل بلا فيزا، سير اخويا للبرازيل. ها كولومبيا سير تزوج بكولومبيا وسير اوروبا بدون فيزا. انت سهله مهله. انت كاين حتى شي حاجه شي اشكال. وحاجه واحده اخرى غادي بغيت نبارطاجيها معكم ضروري. هاد سميتو بلا قطعتوا البي ديالكم، هادو الناس ديال الاسكال، غنتكلم عن الناس ديال الاسكال. لا قطعوا البي ديال الاسكال فيه الاسكال من شركه واحده، قطعوا ما تبقاش تقطعوا الاسكال تكون بحال دابا مثلا هذا بوغوطا، هذا المطار ديال اللي كاين في كولومبيا بوغوطا. لا قطعتو فيه الطائره ديالكم وغادي تكون عندكم الاسكار بحال دابا على سبيل المثال غتقطع طياره في ايبيريا لاسبانيا، ما تقطعش دير اسكال تما كاين حيت تما هذيك من تشينغل فيزا اسبانيا. الا قطعتي تما حجزتي عاوتاني طائره وحده اخرى ما غاديش يخليك تمشي الاسكال غير قانون تما ما غاديش يخليو. ولكن الا قطعتي اسكال باش ديرو غير في اسبانيا وتقطع غير في تيكيت واحد واللاكيج ديالك الباكاج ديالك راه غادي يوصلك حتى لكولومبيا تاخذو، ما تاخذوش في اسبانيا مثلا، لان هاد الدول هذه خاصك الا بغيتي دير فيها الاسكال وتجلس فيها خاصك فيزا ديال تشينغن. لا بغيتي تقطع واحد الطائره واحده اخرى، ولكن باش تقطعوا غير مره واحده طائره باش تخلصوا غير مره واحده.
هذه واحد المعلومه اضافيه زدتها لكم. وانتم راه يمكن لكم تسولوا علاش قبل ما تمشيوش لهذيك الدوله باش تاخذوا معلومات. هادشي انا كنعطيكم غير معلومات. وحاجه وحده اخرى خوتي المغاربه، انا تخلعت البارح، كذبش عليكم، بغيت كنحبكم كلكم، وانا كواحد من الجاليه المغربيه الموقع، حنا كنا خوت، كنا مغاربه من الشمال الى الجنوب ومن الشرق الى الغرب. غير بغيت البارح انا تخلعت والله الا شحال ديال الميساجات جاوني البارح، جاني تقريبا شي 900 ميساج في الواتساب. دابا انا وعدو بنامي قوتنا درت التليفون ديالي الشخصي درتو في اليوتيوب، كاع الناس ولات كتسولني وكتستفسر. تمام انا غنعاون اي واحد، ولكن بغيت نطلب منكم واحد الطلب، الله يجازيكم بخير، انا غنعاونكم، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. الحاجه اللي عرفتها راه غادي دابا ملي كندخل دابا للميساج كيصيفط لي شي واحد ميساج يقول لي السلام عليكم، دونك اوكي تنقول لي وعليكم السلام، ما تيجاوبنيش، تيبقى تنكون تنشوف انا واحد اخر، تنوصلنا الميساج 30 كنبقى نجاوب هذاك، ملي كيشوفني هو في اونلاين تيقول لي، تيبقى يصيفط لي ميساجات تيقول لي علاش ما كتجاوبنيش. ودونك اخويا الله يخليكم، الا شي واحد بغى يكتب لي الميساج قول لي السلام عليكم وعليكم السلام، دخل في الموضوع ديالك، كتب لي شنو عندك، غير كتب لي شنو عندك باش نعرف واش عندك زواج، واش عندك طلاق، واش عندك مشكله، واش شنو عندك، قول لي باش نعرف، باش نجاوبك، باش ما نعطلش واحد اخر، باش ما نوصل لك. انا ملي كنكون في الميساج 600 وتيشوفني هو داخل انا في الميساج تيسحب لينا اونلاين وانا راه كنجاوب واحد اخرين، ولا ممكن كنتصل مع نعطي شي واحد شي معلومات، شي واحد اخر تنعطيه معلومات، واحد اخرين تيتصلوا بيا تيقول لي علاش ما كتجاوبناش، وكيبقى يتقلقوا. اخويا انا راه عندي غير فم واحد، راه ما عنديش 10 ديال الفوام، راه عندي غير ودن وحده كنجاوبك بها، ملي كنسالي مع هذاك راه كنجاوبو، انا راه ماشي مجبور عليا نبقى نجاوب اي واحد، ولكن انا راه كنجاوب الناس كتكتب لي في اليوتيوب، الناس كتتصل بيا في التليفون، الناس كتجاوب كتصيفط لي في الواتساب، ومع شكون اللي غادي نجاوب، وانا راه خدام، عندي مشاكل تمشي نقضيهم للناس، تكون شي مشكله عند شي واحد كنمشي نقضيها ليه عند الشرطه ولا عند البوليس ولا في القنصله، ولا عنده شي وحده تزوجت بشي واحد، شي وحده طلقت بشي واحد، شي وحده عندها شي مشكله، شي واحد نصب عليها الاخر، كاينين مشاكل بزاف ديال المشاكل. الله يخليكم عاونوني حتى انايا وتساعدوا معايا يعني. ثم عندي الوفيات، كاين الناس اللي كيكونوا توفاو خصنا نثبتوهم، خصنا نصيب لهم الاجراءات ديالهم، خصنا نمشيو للبلديه، خصنا نمشيو للمحكمه، خصنا نمشيو عند الضابطه، خصني نمشي عند نفوس مدير. كاين مشاكل ديال الناس ديال السبيطار، كاين الناس اللي مرض خصك تترجم ليهم ما كيكونوش عارفين اللغه التركيه، كاين الناس اللي تلف لهم جواز السفر ديالهم، كاين اللي بغى ما كيعرفش، كاين اللي نصبوا له ما كاين كل واحد كيطرح عليه شي سؤال في شي شكل، كاين اللي جا بغى يدير عمليه، كاين اللي عنده امه توفات ليه في المغرب، كاين اللي عنده ولده تلف ليه هنا، كاين اللي يجي عنده ولده جا حرق لينا، كل واحد كيسولني شي سؤال خصني نجاوبه يعني. والله يخليكم اللي كتب لي، انا درت عطيتكم التليفون ديالي الشخصي، انا ما كاينش اللي يعطيكم التليفون ديالو الشخصي يحطوا لكم في اليوتيوب. تنتحدى اي واحد يوتيوبرز ولا اي واحد تيقول لك انا حط التليفون ديالو ما يعطيهش لك، ما يبغيش يعطي لك. انا راه كان اي واحد كيتصل بيا، راه كاع الناس راه تيكتبوا لي، راه اللي يتصل بيا وتطلب مني مساعده راه كنوقف معاه في سبيل الله وتنوريه الطريقه الحاجه اللي غادي دير، كاين او كاين بي وكاين جي. حتى انا ساعدوني، راه ملي كتصيفطوا لي الميساجات راه كنجاوب انا، ما تقلقش عليا خويا انت ولا انتيا، لا ما جاوبتكش ديك الساعه، غير كتبي لي شنو عندك ونكون عارفك شنو بغيتي، انا غادي نجاوبك. لا ما عرفتش داك السؤال رانا غادي نسول لك الناس المعنيين بالامر، والناس كنوصي الناس اللي عندهم مشاكل ديال الاقامه، اللي عندك مشكله خويا ديال الاقامه غادي تتصل ب 157 اوكي، كاينه وزاره الهجره اتصل بها. عندك المشكله ديال الزواج قولوا لي يا خويا بالبشير، انا غادي نعطيك هذا الشيء ديال الزواج فيه مشاكل بزاف، هذا الشيء ديال الولاده، هذا الشيء ديال الزواج الناس كتبقى تكذب بعض المرات اوكي. الوثائق تيكونوا الناس كيبقى خاصك تمشي للقنصله الا بغيتي الوثيقه شي حاجه، اللي بزاف ديال الحوايج كاينين يعني ماشي يمكنليش نشرحهم لكم كلهم، انا كنعرفهم تنعرف هذاك الشيء، ولكن ما غاديش نقول لك انا شي حاجه خلينا. بعض المرات كاين شي ناس كيبقى يكذبوا عليا ما تيقولوليش الصراحه، تتكون مزوجه ما كتقولهاش ليا، كتكون حارقه ما كتقولهاش ليا، حتى الاخر عاد تقول لك لا انا راه كنت مزوجه، انا راه طلقت بغيت نعاود نتزوج، لا انا راه كنت في المغرب، انا كنت حارقه، انا مقبوطه، كنت خدامه انا وقبطوني وداروا لي المنع ما ندخلش وما خصنيش نخرج، خصني تنتزوج. كاين شي حوايج كنحصل الناس ما غاديش نقول الاسماء ديالهم، الله يهدي ما خلق، ولكن ابن ادم خطاؤون وخير الخطاؤون التوابون، كلشي تيخطا، ما كاينش شي واحد ما يخطاش في العالم يعني. راه ابونا ادم وحواء راه خطاوا، راه قال لهم الله سبحانه وتعالى ما تقربوش لديك الشجره ومشاو كلاو منها، عاد ما عدا الانسان، حنا ابن ادم خطاؤون ما عندنا ما نديرو يا. وثم ختام مسك، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وفي الحلقه القادمه ان شاء الله.